Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous êtes en bonne santé, que vous êtes prêts, vous êtes prêtes pour commencer cette révision. Alors, اليوم عاودت وليت لكم للميثود القديمة شوية ستيلو والورقة. Je trouve que c'est la meilleure méthode خاوتي. شوفوا ندير لكم باناشي دي فوا بالبيسي دي فوا بالورقه وستيلو دي فوا بالبي دي اف ديريكتومون. دونك فوالا هكذايا راح نسي نفهمكم بكاع الطرق اللي كاينين. Qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? On va faire la gastrulation. C'est quoi la gastrulation? La gastrulation c'est la bête noire des étudiants. Les étudiants يفهموا كاع البروغرام تاع بي ا يلحقوا la gastrulation يتبلوكاو. انا تاني كنت كيما نتوما مي جاتكم اميره خدكم اميره اللي راح تفهمكم لا غاسترولاسيون و نيمبورط كال واحد عنده بروبليم دو غاسترولاسيون نبروميلو بلي ملي يشوف هاد لي فيديو سي بون لا غاسترولاسيون راهي اون بوش. دونك بيتيتر راح ندير دو بارتي ولا باسكو شويه طويله. دونك هاد لا فيديو راح نديرها خوتي انا en août 2020 راح يشوفوها دي بيرسون en 2021 2022 2023. دونك نتمنى منكم كامل خوتي تدعوا لي بالخير بالتوفيق بالنجاح وان شاء الله ليكم نتوما تانيت بالمثل. الوغ اون كومونس بسم الله. لا غاسترولاسيون شوفوا واش راح ندير. عندي ورقه وستيلو عندي دي ستيلو دي ديفيرون كولور. دونك كاسكو جو في فير راح نشرح لكم نقرا من هنايا ونكتب هنايا غير الحفايس لامبورطونط. الوغ لا غاسترولاسيون ما راحش نهضروها عند كاع لي زيسبيس راح نهضرو سولمون عند لي زامفيبيان. الوغ راح نبازيو على لي زامفيبيان بالذات. الوغ فوالا la gastrulation اول حاجه نهضرها عليها c'est que elle vient après la segmentation. هذه أول نقطة que la gastrulation تجينا مور la segmentation. حاجة deuxième c'est la seconde phase de développement embryonnaire. التطور الجنيني هي المرحلة الثانية تاعو. donc seconde phase du développement. bon خاوتي ندير DVP développement bon pardon embryonnaire. يعني هي المرحلة الثانية bien sûr après la segmentation اللي هي الانقسامات. وش يصرى في هاد لا غاسترولاسيون خاوتي؟ شوفوا يكونوا اكزيستيو عندنا 3 فويي مقبل مي وين يكونوا في لا سورفاس. يكون عندنا ليكتودير ويكون عندنا لوندودير ويكون عندنا لو ميزودير. دونك شوفوا ثالث نقطة نقولوها عليها نقولوا remaniement de la position des blastomères. مي اميره وشنو هادو لي بلاستومير؟ لي بلاستومير خاوتي درت لكم لي كور دو سيغمونطاسيون درت دو بارتي يعني على لا سيغمونطاسيون. لي بلاستومير سي زيغوت يكون احادي الخليه ابري ما راهوش بارازيت كيما قلت لكم باش يقعد احادي الخليه. واش يدير؟ ينقسم عده انقسامات يتشكلوا خلايا داخليه. الخلايا الداخليه سميناهم بلي بلاستومير. دونك لا غاسترولاسيون واش تجي تلقى هذوك لي بلاستومير واجدين مي تستفهم كل واحد تبعتو لبلاصتو. هذه هي لا غاسترولاسيون تحط كل حاجه في بلاصتها يعني كوم سي عندكم اون شامبر مخلطه وكي نديروا لها ليتاب دو غاسترولاسيون تسمى نسقموا كل حاجه في بلاصتها اللي يخرجوها لبرا اللي تقعد لداخل اللي نعلقوها. دونك هذه هي. alors remaniement de la position des blastomères dans la blastula. بصح واش دخل البلاستولا هنايا؟ باسكو البلاستولا هي اللي كي نكونوا في لا سيغمونطاسيون زيغوت نعيطوا له بلاستولا كي يكونوا عنده لي بلاستومير. مي دورينافون راح نشوفوا وقتاش نولوا نعيطوا له غاسترولا باسكو دخلنا في لا غاسترولاسيون. et les répartissent en 3 feuillets embryonnaires. les blastomères هادوما خاوتي راح يتستفوا في شكل 3 وريقات 3 feuillets embryonnaires. صح أميرة وشنو هما هادوما لي 3 feuillets embryonnaires؟ alors je change de couleur. les 3 feuillets embryonnaires عندنا ectoblast
mésoblast ou l'endoblast. شوفوا خوتي هادوما ليكتو ميزو و اوندو. علاش نعيطوا لهم بلاست باسكو ça veut dire jeune. اوكي كي يكونوا صغار نعيطوا لهم اكتوبلاست وميزوبلاست واوندوبلاست يعني كي يكونوا جدد. مي ابري كي يكبروا نزيد نحو بلاست اللي معناها جون ونرجعوا ديرم يولي اكتوديرم والميزوديرم ولوندوديرم. دونك ça veut dire la même chose. اكتو سي خارجي. دونك هذا اللي يتنستالا على البرا في لا سيرفاس اكتوبلاست. الميزو ça veut dire moyen. دونك هذا اللي راح يشد une position moyenne راح يشد الوسط. اوندو خوتي ça veut dire الداخل. دونك l'endoblast pardon c'est الفeuillet اللي راح يدخل الداخل complètement. Très bien. بصح هادوما لي فeuillets c'est à l'origine des blastomères. des blastomères راح يتقسموا لنا en 3 feuillets راح كل واحد فيهم يشد بلاستو. mais qu'est-ce que il faut savoir يا خوتي que هاد ليكتوبلاست اللي راح يولي لنا اكتوديرم وهاد الميزوبلاست اللي راح يولي لنا ميزوديرم وهاد لوندوبلاست اللي راح يولي لنا اوندوديرم هادو ما خوتي راهم مسؤولين على طبقه ما ولا عضو ما في الكور تاعنا. دونك كل واحد فيهم راح نعطيكم واش يستحقوا فيه. الو عندنا نبداو بليكتوديرم. ليكتوديرم قلت لكم الخارجي. دونك l'ectoderme هذا خوتي au lieu d'écrire je préfère faire une flèche. L'ectoderme il se situe à l'extérieur parce que ecto ça veut dire extérieur. هذه الحاجة الأولى qui comporte l'épiblast, l'origine de l'épiderme et ses dérivés. شوفوا هذا الإكتوبلاست هو بروحه راح يتقسم لدو فeuillets. كي شغل دو فeuillets هي ميني فeuillet ماشي feuillet مي كي شغل دو feuillets. تسمى واش راح يمد لنا هو بروحه راح يمد لنا زوج عفايس. راح يمد لنا ليبيبلاست وراح يمد لنا نوروكتوديرم ولا نوروكتوبلاست. بون خوتي شوفوا نوروكتوديرم ولا ليبيديرم سي البشره. زعما هاني وريت لكم بلي ليبيبلاست هو اللي راح يولي البشره. نورمالمون راكم بديتو تفيقوا ابوبري واش كاين. هادو بلاست ولا ديرم سي لا ميم شوزا. سي سولمون كي يكونوا صغار نديروا لهم بلاست جون ومن بعد كي يكبروا شويه نافونسيو شويه في لا غاسترولاسيون نديروا لهم ديرم. سي تو. الوغ قلنا الفوي الخارجي راح يتقسم لزوج ايبيبلاست ونوروكتوبلاست. بون كل واحد فيهم راح يعطينا أعضاء معينة. وش معناها راح يعطينا أعضاء معينة؟ نوروكتوديرم هذا اللي راهو يبدا بنورو ça veut dire عصب. هذا خوتي راح يعطينا الجهاز العصبي. بون سي اون فير على بالي بلي ما راهيش تبان مليح. seulement je veux changer des couleurs. alors pardonnez-moi دقيقة. alors قلنا نوروكتوبلاست اللي راح يمد لنا الجهاز العصبي وليبيبلاست هذا كي يكبر شويه واش نسميوه ايبيديرم. وايبيديرم ça veut dire quoi خوتي c'est la peau. دونك واحد فيهم من هادوما الاورقه enfin ليكتوبلاست هذا الورقه الخارجيه راح تنقسم لنا على زوج وراح تمد لنا ليبيبلاست اللي راح يمد لنا لابو وراح تمد لنا نوروكتوبلاست اللي راح يولي لنا الجهاز العصبي. بون ليبيبلاست يولي ايبيديرم ça veut dire la peau. انا كتبت لكم ديريكتومون ça veut dire quoi c'est la peau et les dérivés تاعها والحاجات اللي تابعين ليها صح. pour ليكتوبلاست فريناها معاه. نروحوا للدوزيام. مي هنايا يفو واقيل نخلف السطر باسكو ما يكفينيش باش نزيد ندير اون فلاش مي سي با ميشون. شوفوا خوتي نكتب لكم هنا الميزو بلاست صح. الميزوبلاست هذا واش يدير؟ الميزوبلاست سي لي زورغان انترن الاعضاء الداخليه تاع الكور تاعنا كامل يتكفل بهم هذا le mésoblast. Donc c'est les organes internes.
والميزوبلاست قلنا يتشكل في الوسط، يتحط في الوسط، يعني يشد منطقة وسطانية كما احنا نقولوا بالدارجة. دونك علاش ديجا اصلا انا نعيطوا له ميزو ça veut dire le milieu. صح. دوكا واش بقالنا الثالث. شكون هو الثالث؟ سي لوندودير. لوندودير مخاوتي هو الداخلي كامل. ولوندودير مخاوتي هذا واش راح يمدلنا؟ راح يمدلنا لو سيستيم ديجيستيف et les poumons. Ça veut dire quoi؟ شوفوا سبحان الله خوتي، شوفوا ربي سبحانه كيفاش خلق كل حاجة في بلاصتها. وريقات تكون عبارة عن خلايا، وكل وحدة تدي بلاصتها، وكل وحدة مسؤولة باش تشكل لنا عضو معين. دونك شوفوا الدقة تاع خلق ربي سبحانه. عبالكم سو كي بارفي ولا سو كي فريمون هايل في لا بيولوجي، سي كو كل ما تقراو كتر كل ما يزيد الايمان تاعكم كتر، باسكو راح تشوفوا عفايس شغل سبحان الله العقل ما يستوعبهمش كيفاش الكور تاعنا. وحنا اونيتي دي ميني بيبي. دونك لو في كو يصراو هادو لو بيبي يكون في الكرش تاع لا مامون تاعو، وشوفوا كيفاش ننقسموا الى خلايا، وكل خلايا تشد بلاصتها، وكل بلاصه تشكل لنا جهه معينه. دونك هذا لوندو ديرم ولا لوندو بلاست سا فو دير لا ميم شوز. قلت لكم ديرم سي كي يكبر شويه راح يمدلنا لو سيستيم ديجيستيف. سا فو دير كوا؟ راح يمدلنا الجهاز الهضمي، وراح يمدلنا لي بومون الرئتين. دونك بالنسبه لي 3 فيي فريناها معاهم، عرفنا واش يتشكلنا في لا غاستريلاسيون، مي دوكا راح نشوفوا كيفاش يتشكلنا. دونك كومون هادوما كل واحد يحكم بلاصتو. اسكو كاين عوامل، كيفاش حنا عرفنا بلي كل واحد وين راح، اسكو كاين تجربه تبعناها. دونك كلش راح نشوفوه دوكا. الوغ نوري لكم برك عفسه خوتي، سي كو العلماء كي قراو هادو لي فوي وباش ما يتخلطوا لهمش كل واحد داروا له لون معين. اوكي دونك مثلا في لي زيكزامان قادرين يمدوا لكم هادوما لي فوي ويقول لكم ديروا التلوين تاعهم، يعني كل واحد وشنو هو اللون تاعو. دونك باغ اكزومبل تبعوا معايا سي فاسيل. شوفوا باغ اكزومبل عندنا pour schématiser ces feuilles des couleurs conventionnelles sont utilisées. bleu pour l'ectoderme، تسمى الورقه الخارجيه l'ectoderme لونها بالبلو. صح. l'ectoderme بروحو قلنا يتقسم لزوج، يعني l'ectoderme سي عبارة عن إبيبلاست زائد نوروكتوبلاست. alors شوفوا مالا le bleu clair pour l'épiblaste. après راح نشوفوا بيان سور كل واحد وين جايتو. l'épiblaste لونه بالبلو clair et le bleu foncé pour le neuroctoderme ou la neuroctoblaste. donc هاد البلو كاين بلو فونسي و بلو سيال. l'épiblaste يدي البلو سيال و neuroctoblaste يدي البلو فونسي. دونك خوتي افون كو جوبلي، عبالكم بلي كاين اللي ما عندهمش لي كور، ما عندهمش لي ريزومي، كاين اللي يحبوا يكونتاكتيوني بور بوزي دي كيسيون بور افوار دي بي دي اف. كلش خوتي تلقاوه في الانستغرام تاعي. اوكي تقدروا تكونتاكتيوني في الانستغرام ولا في الفيسبوك ولا في الجروب فيسبوك. دونك كلش نخليه لكم لتحت في لا بوîte دو ديسكريبسيون. دونك vous êtes les bienvenus toujours. alors pour l'ectoderme فريناها معاه. دوكا لو فير كلير بور لوندوديرم. لوندوديرم سي الفويي الداخلي كامل لونه بالفير كلير. لوندوديرم راح نشوفوا بلي تانيت هو بروحه راح يتقسم الاندوديرم فارنجيان et endoderme non pharyngien. Je préfère ne pas parler de cas, نخليهم نوريهم لكم في وقتهم. L'essentiel, l'endoderme خاوتي c'est le feuillet interne ويتلون بالفير. alors عندنا تانيت le mésoblast ولا le mésoderme اللي راح يتقسم لثلاث مناطق. راح يمدلنا enfin oui الثلاث مناطق راح يمدلنا le matériel cordal، وراح يمدلنا لا بلاك بريكوردال، وراح يمدلنا شغل اون سانتور نعيطوا لها هي بدات لو ميزو بلاست. vous allez me dire اميره وشنو هاديه؟ alors شوفوا خوتي هادوما لي كولور سي لي كولور تاع لي تيريتوار بريزونتيف. انا راح نوري لكم الشيما وراح نوري لكم كلش، مي دوكا واش تشدوا لي في راسكم كو ليكتوديرم الخارجي يتلون بالازرق، لوندوديرم يتلون بالخضر، والميزوديرم يتلون بالغاز ولا بالغوج.
دونك هادو هما اللي تشدوهم لي في راسكم. ابري كل حاجه راح نوريها لكم وراح نفهمها لكم. جو بريفير نو با بارلي دوكا باش ما تلفلكمش، سي تو. تري بيان. دوكا عرفنا لي كولور اللي استعملناهم باش نبينوا كل واحد فيهم. نزيدو دوكا واش نشوفوا. تري بيان. الوغ من واش شفنا من قبل نقدروا نقولوا بلي كوم ديفينيسيون على هاد لا غاسترولاسيون سي la mise en place bon pardon دقيقة. alors c'est la mise en place des 3 feuillets embryonnaires. شكون هما هاد لي 3 feuilles embryonnaires اللي شفناهم بيان سور؟ l'ectoderme l'endoderme والميزوديرم اللي كيكونوا صغار نعيطوا لهم اكتوبلاست ميزوبلاست اندوبلاست. تري بيان. دونك هادو هما لي فويي. بصح كيفاش يتحطوا كيفاش يتشكلوا لنا؟ انا جو ني با كومبري هاد لو بوين. كيف اميره يتشكلوا لنا هاد لي 3 فويي؟ صح يكونوا على بالي بلي عندنا دي بلاستومير وكل وحده فيهم راح تروح لمكان معين باش تشكل لنا هاد لي فوي. مي كيفاش؟ بون خاوتي يتشكلوا لنا لا فراز كلي سي grâce à des mouvements. تبعوا معايا مليح هاد الجمله. à des mouvements cellulaires morphogénétiques. شوفوا خوتي لا غاسترولاسيون هي كل فوي يحكم بلاصتو. كيفاش يحكم بلاصتو؟ سي غراس ا دي موفمون تحركات سيلولار تاع الخلايا تاع لي بلاستومير مورفو جينيتيك. يعني كل وحده كل خليه حساب الهيئه تاعها حساب البنيه تاعها تروح لمكان معين تتحط. كاين اللي يروحوا يشكلوا لوندوديرم، كاين اللي يروحوا يشكلوا الميزوديرم، كاين اللي يروحوا يشكلوا ليكتوديرم. مي هادوما لي موفمون سيلولار مورفوجينيتيك كيفاش دايرين؟ كيفاش يكونوا هاد لي موفمون؟ عندنا 5 موفمون اللي راح نشرحهم لكم واحد بواحد. الوغ نبداو بالموفمون الاول. موفمون نيميرو 1 ولا نقدروا نعيطوا له امبولي. شنو هي l'embolie? L'embolie c'est le mouvement de pénétration interne. واش معناها pénétration interne؟ واش معناها embolie؟ embolie خوتي يكونوا عندنا خلايا. شوفوا مثلا هذا سي ان زيغوت مثلا يكونوا عندنا خلايا بصح راهم محطوطين برا على لا سيرفاس مثلا هاي ليك هكا مثلا. وش يصرى لهم؟ هاد الخلايا يدخلوا لداخل داخل لو زيغوت. كي نديروا مقطع مثلا في الزيغوت ونحوسوا عليهم نلقاوهم لداخل. كيفاش نعرفوهم من اللون تاعهم. دونك الخلايا اللي يدخلوا لنا لداخل نقولوا باللي داروا موفمون دومبولي. مثلا كاين خلايا يدخلوا لداخل باسكو راح يشكلوا لوندوديرم، ولا كاين خلايا يدخلوا لداخل باسكو اللي راح يشكلوا الميزوديرم، باسكو هادو في زوج يكونوا لداخل. صح. Donc l'embolie, c'est un mouvement qui définit une pénétration d'un tissu se trouve à l'extérieur. يعني تكون عندنا un tissu مجموعة من الخلايا يكونوا على برا يدخلوا لداخل. هذا هو l'embolie. هذا هو الموفمون الأول. Pour les définitions, je préfère ne pas écrire خوتي باسكو عندكم كلش في البوليكوب. فهموهم برك دوكا واللي ما عندوش يكونتاكتيني نبعث لخويا ولا نبعث لاختي لو كور يا با دو بروبليم. Alors l'embolie خلايا يكونوا برا يدخلوا لداخل. C'est bon. Deuxième chose, c'est l'épibolie. عندنا موفمون سميناه épibolie. épibolie واش معناها خوتي؟ خلايا هادو ثاني يكونوا على برا مي هادوما
ما يدخلوش لداخل. هادوما يكونوا باغ اكزومبل، شوفوا باغ اكزومبل يكونوا متجمعين في كوان، يكونوا في الضيق. ابخي وحده فيهم تقول لهم بصح كاين اللي تساع، علاش رانا قاعدين هكا في الضيق؟ ابخي واش يديروا؟ يحكموا بلايص كتر، يتوسعوا على السطح. ايبيبولي كوم سي يتفرشوا كتر ويتوسعوا على السطح، يعني يغطيو هذاك السطح كومبلي. الخلايا هادوك اوليو يقعدوا قاعدين في كوان، يبريفيريو كيما نقولوا ماشي يتفرقوا، ما يتوسعوا. وهذاك اللون تاعهم مثلا حنا نعرفوهم بالالوان بيان سور. مثلا شكون هما اللي يديروا الفينومين دي بيبولي؟ سي الخلايا اللي يشكلوا لنا ليكتو بلاست ولا ليكتوديرم، الوريقه الخارجيه. مثلا اللون تاعهم عندنا لي بي بلاست يتلون بالبلو كلير، وعندنا النوروكتوبلاست يتلوننا بالبلو فونسي. دونك لي بي بلاست الخلايا اللي تكون بالبلو سيال ولا البلو كلير نلقاوها متوسعه، يكونوا في كوان بعد يتوسعوا، والجهه الاخرى يتوسعوا فيها الخلايا بالبلو فونسي. دونك الخلايا اللي تشكلنا ليكتوديرم تلقى راحتها وتتوسع في المساحه الخارجيه، ما تدخلش لداخل، سولمون تكون في كوان وتتوسع كتر. هذا واش معناها لي بيبولي. صح. نزيدو واش نشوفو واش عندنا موفمون ثالث سميناه انفولوشن. Ça veut dire quoi involution؟ involution تشبه لومبولي خاوتي، تسمى خلايا يكونوا في السطح ويدخلوا لداخل. مي هادوما كاينه عفسه، هادو كي يدخلوا لداخل يترولاو كوم سي راهم يلعبوا، زعما كوم سي يكونوا على البرا في السطح، يدخلوا لداخل يدوروا. ils s'enroulent. وهما ils s'enroulent علاش؟ ils s'enroulent pour aller plus loin. هذا ما كان يعني باغ اكزومبل كي يكونوا يمشوا بالعقل ويدخلوا ما يتبعدوش بزاف، تسمى يقعدوا غير عند الباب. هادو ما يديروا انفولوشن، تسمى يكونوا لبرا يدخلوا لداخل يديروا امبولي، مي يزيدوا يترولاو، يعني كوم سي بلوطه خاوتي. شتو بلوطه كي الدور باش تروح بلو لوان، باش تبعد برك بوغ الي بلو لوان. دونك هادي سي l'involution. Très bien. Donc عندنا le quatrième c'est la divergence. Mouvement de divergence. واش معنى divergence؟ هادوما خلايا يكونوا قاعدين في كوان، ومن بعد كل وحده فيهم تقول لهم سي بون انا نروح عندي شغل، الاخرى تقول لهم انا عندي شغل، يتفارقوا، نص يروح منا ونص يروح منا. كاين اللي يدخلوا لداخل، كاين اونفا مام يدخلوا لداخل، يعني مام يكونوا لداخل ولا يكونوا لبرا ما يهمش. هادوما ما يهمش الا داروا، باسكو الا داروا دخلوا لداخل ولا نقولوا داروا امبولي، ولا توسعوا على السطح نقولوا داروا ايبيبولي، ولا دخلوا ترولا ونقولوا داروا انفولوشن. مي كونط اون بارل ا بروبو دو لا ديفيرجونس، سي خلايا يكونوا كيف ابري كل وحده تروح لبلاصه، كل وحده تروح تشوف خدمتها وتشوف الفويي اللي راح تخدمه. Donc, ils diront la divergence. Le cinquième mouvement et le dernier, c'est la convergence. Convergence, ça veut dire quoi خاوتي؟ هادوما العكس، يقولوا لهم هادوك داروا لا ديفيرجونس، هادوك تفرقوا، حنا في الاتحاد قوة. خلايا يكونوا بعاد على بعضهم، يتلاقاو بعد مدة ويتلاقاو في ان كوان، يتلاقاو في بلاصة. دونك الاخرين يتفارقوا، مي كاين موفمون واحد اخر يقدروا يديروه الخلايا، سي لا كونفيرجنس، يعني التقارب. مثلا يكونوا وحده منا يتلموا هنا في الوسط، هامليك. هذا سي ان اكزامبل. دونك خاوتي قلنا باللي لا غاسترولاسيون سي يتحطوا في بلايصهم لي 3 فeuillets embryonnaires grâce à des mouvements cellulaires morphogénétiques. هامليك لي موفمون، عندنا امبولي، عندنا ايبيبولي، عندنا انفولوشن، عندنا ديفيرجنس، وعندنا كونفيرجنس. جيسبر كو فهمتهم لكم مليح. دونك زيدو دوكا نتبعوا حاجه واحده اخرى. صح، عرفت باللي لي 5 موفمون اللي هدرت عليهم هما اللي يتحركوا بهم الخلايا، مي حنا كيفاش نتبعهم؟ انا كيفاش نعرف خليه في زيغوت بلي دارت امبولي ولا دارت ايبيبولي ولا دارت انفولوشن ولا حتى كونفيرجنس ولا ديفيرجنس؟ الوغ كاين اون سيغتان تكنيك نستعملوها في لا غاسترولاسيون.
Alors, قال لك des méthodes particulières de l'embryologie descriptive. L'embryologie descriptive c'est كيما نقولوا فرع من تفرعات l'embryologie. فرع من تفرعات علم الأجنة. Telle que la technique des marqueurs colorés. Très bien. Donc, technique des marqueurs colorés. هذه هي لا تكنيك المستعمله. وشنو هي هاد لا تكنيك دي ماركور كولوري خاوتي؟ هذه لو بروسيدي دو لا تكنيك يعني لو برينسيپ تاعها consiste à teinter à l'aide des colorants vitaux. شوفوا هدرت لكم مقبله على لي 3 في امبريونير وقلت لكم بلي كل واحد يتلون بلون معين. قلت لكم مثلا بلي الوريقه الخارجيه الليكتوبلاست ولا الليكتوديرم هذاك كاين اللي يتلون بالبلو سيال كيما ليبيبلاست وكاين اللي يتلون بالبلو فونسي باغ اكزومبل كيما نوروكتوبلاست ولا اللي راح يولينا النوروكتوديرم. قلت لكم مثلا باللي الميزوبلاست يتلون بالغوز ولا بالروج. قلت لكم باللي لوندوديرم يتلون بالفير. دونك هاد لا تكنيك سي التلوين تاعهم خوتي. بصح التلوين هذا تلوين عالمي ماشي كل واحد يجي يلون كيما يحب. علاش في لي زيكزامان يعطوكم باغ اكزومبل تصويره تاع غاسترولا ولا بلاستولا ويقول لكم لونوها. مي التلوين يكون على حساب الالوان العالميه. دونك لو برينسيپ تاع هذه لا تكنيك دونك جو في écrire لو برينسيپ تاعها. Alors, le procédé de la technique consiste à teinter à l'aide des colorants vitaux par exemple bleu de Nil, vert de méthyle. ديجا نورمالمون وحدكم تفيقوا. شوفوا راني نهضر على الفيغ والبلو ونزيد لكم باش نكونفيرمي لكم الروج نوتر. Alors, il consiste à teinter à l'aide des colorants vitaux هادوما des points définis de la surface embryonnaire. يعني لونو des points définis de la surface embryonnaire. دونك حنا كي نلونو ماشي انارشيكمون نحكم هذيك البلاستولا باسكو تكون عندي بلاستولا قبل ما تحول لغاسترولا. ماشي نحكم هذيك البلاستولا نبدا نلون فيها ابوفري كيما جات تجي. نو العلماء كاين نقاط سوا يلونوهم وعلى بالهم واش من نقاط اللي يلونوهم باش يتبعوا الخلايا واش من موفمون يديروا. الوغ صح عرفت لو برينسيپ. مي علاش ندير هاد التجربه؟ سوسي بيرمي دو سويفر يعني باش نتبعوا facilement au cours du développement embryonnaire l'évolution du matériel cellulaire ainsi coloré, l'observation d'embryons vivants marqués. Donc هذه واش معناها؟ ceci يعني هاد التجربة permet تخلينا de suivre facilement نتبعوا بسهولة au cours du développement embryonnaire يعني والتطور الجنيني راهو يصرى au même temps نتبعوا l'évolution du matériel cellulaire. نكتب لكم غير évolution du matériel c'est bon هنا كاين 2 برك cellulaire.
تسمى وشنو هو الماتيريال سيلولار خاوتي؟ سي الخلايا المكونه لهذيك لا سيلول، هما الماتيريال تاعها. هاد الشيء، هاد لا تكنيك دي ماركور كولوري تخليني نتبعهم ونشوف كل خليه وين تروح، ونشوف شكون هما الخلايا اللي يديروا لنا ايبيبولي، وشكون هما اللي يديروا لنا لومبولي، شكون هما اللي يديروا لنا انفولوسيون، كونفيرجونس، ديفيرجونس، وكيفاش يتشكلوا لنا لي 3 في امبريونير، كيفاش كل وحده تروح لبلاصتها. وهذه هي لا غاسترولاسيون يا خاوتي. دونك نوريلكم ان شيما avant de terminer. الوغ هنا سي رابيدمون بك حنوري لكم خاوتي. شوفوا مثلا لونا هنا بالابيض، وهنا لونا بالبلو، هنا لونا بالفيغ. هاد النقاط المعينه باش نتبعوا شكون باغ اكزومبل اللي راح يتقاربوا، شكون اللي راح يتوسع على المساحه، شكون اللي راح يدخل لداخل، وشكون اللي راح يقعد لبرا. دونك مثلا دوك نشرح لكم هذه. الوغ هنا سي لا تكنيك دي ماركور كولوري خاوتي. وشوفوا نورمالمون وحدكم تفيقوا علاش لونوا بالبلو هاد النقاط، باسكو هاد النقاط على بالنا بلي راح يقعدوا لبرا. علاش لونوا هادو بالغوج؟ باسكو بون الالوان يعني البلو سي تاع ليكتوبلاست، اوكي. الفيغ الغوج باردون سي تاع لو ميزوبلاست، الفيغ سي تاع لوندوبلاست. دونك هذا واش حبيت نفهمكم. دونك هنايا باغ اكزومبل ديبو دي مارك كولوري على سيرفاس دو لا بلاستولا. تكون عندنا بلاستولا في الاول حتى تشكل لنا واحد الليفر هكا، واحد الفم نعيطوا له لا ليفر دورسال، راح نشوفوها لا بروشين فوا في الفيديو بروشين. من لا ليفر دورسال وروح نعيطوا لها غاسترولا. كي ما تكونش عندي لا ليفر ما نعيط لهاش غاسترولا، نعيط لها بلاستولا. دونك هنا مثلا برك راهم يوروا لكم باللي شوفوا في هذه الحاله هنايا في هذا الشيما الدوزيام يعني هذا، شوفوا البلو كيفاش راهم يتقاربوا. دونك هادو راهم يديروا كونفيرجونس. شوفوا الاحمر كيفاش كان هنايا وكيفاش راهو يتوسع على المساحه. دونك راهو يدير ايبيبولي. مثلا شوفوا هنا سي البلو ما كاشو، قال لك البلو il a disparu de la surface، والفيغ ما كاشو باسكو هنا سي با لو فيغ. هنا هاد النقطه راهي تبان لكم فيغ مي سي با لو فيغ. لو فيغ تاني ديسبارا، وعندنا لو روج هو اللي زاد توسع اكثر. دونك لو روج مثلا هنا راهو داير لنا ايبيبولي، راهو متوسع لنا على المساحه. البلو شوفوا هنا قبل يعني هاديه تجي هاديه من بعد تجي هاديه. هنا البلو شوفوا تقاربوا اكثر يعني داروا لنا كونفيرجونس، مي ابري دخلوا. كي دخلوا لداخل واش معناها؟ معناتها داروا امبولي. امبولي قلت لكم يكونوا في السطح ويدخلوا لداخل. هنا تاني تراهم دخلوا لداخل، قعدنا غير الغوج. مي خوتي هادوما سي ان ديبي برك. vous allez me dire اميره البلو ماشي قلتي لنا يقعد لبرا، كيفاش دخل لداخل؟ هادو كامل راح نشرحهم لكم لا بروشين فوا. هنا برك حبيت نوري لكم مثلا كيفاش زعما يتقاربوا، كيفاش يتباعدوا، كيفاش تتوسع المساحه ودير ايبيبولي. دونك لي ديتاي كاع راح نشوفوهم لا بروشين فوا و بلوس. الوغ فوالا خوتي نحبس لا فيديو هنا. جيسبر كو ليكسبليكاسيون était utile. J'attends les commentaires تاعكم. بارطاجيو لا فيديو مع كاع الناس اللي تعرفوهم يقراو بيولوجي ولا حتى اللي يقراو ميديسين باسكو راح تفيدهم بزاف، وان شاء الله تكون في ميزان حسناتكم، وان شاء الله يا ربي يفرحكم ويوفقكم. ما تنسونيش من صالح الدعاء تاعكم، والسلام عليكم.